أهلا بيكي في مستشفى بداية. حضرتك النهاردة موجودة علشان عملية إرجاع الأجنة. طبعا عملية إرجاع الأجنة هي الإجراء النهائي في عملية أطفال الأنابيب أو الحقن المجهري، اللي بعد ما بيتم بنقعد ننتظر ال 14 يوم لحد ما نشوف نتيجة العملية اللي احنا عملناها اللي أخدت الفترة الطويلة السابقة، نشوف إذا كانت بالإيجاب أو بالسلب. طبعا احنا دايما بنقول ده أهم خطوة في عملية الحقن المجهري، هي عملية إرجاع الأجنة. العملية دي مش مؤلمة بصفة عامة، لكن في بعض الأحيان بعض السيدات اللي هم بيتألموا بصفة عامة من أي حاجة بيضطروا إن هم ياخدوا تخدير أو بياخدوا حاجة مسكنة بعض الشيء قبل إجراء العملية، وبيتم إبلاغ الطبيب. فإحنا بننصحهم في هذه الحالة إن هم بيصوموا 6 ل 8 ساعات قبل إجراء عملية ترجيع الأجنة. لكن 90% أو أكتر من الناس ما بيحتاجوش إن هم ياخدوا تخدير، لأن العملية بصفة عامة مش عملية مؤلمة. طبعا احنا بيتطلب ان نشرب بعض السوائل، ان احنا بنبقى محتاجين ان المثانه بتكون مليانه بعض الشيء، لان ارجاع الاجنه بيتم عن طريق ان احنا بنبص على الرحم نفسه بالاشعه التلفزيونيه زي ما احنا شايفين في الصوره اللي قدامنا، وبالقسطره ديت وهي داخله بيتم رؤيتها تماما بالسونار. فبالتالي بنحتاج ان المثانه مليانه علشان نقدر ان احنا تمكننا من رؤيه الرحم ومن رؤيه القسطره وهي داخله الى داخل الرحم لارجاع الاجنه. ارجاع الاجنه بيتم بالتنسيق مع المعمل، وحضرتك بيتم ابلاغك داخل غرفه العمليات بكافه الاجراءات اللي تمت للبويضات عندك، كم بويضه حقنت، كم بويضه اتخصبت، كم بويضه انقسمت، كم بويضه وصلت الى مرحله اليوم الثالث او اليوم الخامس للارجاع. وبيتم مناقشتك في عدد الأجنة اللي هترجع داخل التجويف الرحمي. ممكن نرجع جنين أو جنينين أو 3 على حسب رؤية طبيب المعمل ورؤية الطبيب المعالج، وطبعا بعد أخذ رأي حضرتك قبل إرجاع الأجنة. تستغرق عملية ترجيع الأجنة من 10 إلى 15 دقيقة. بعد ترجيع الأجنة حضرتك بترتاحي لمدة 5 أو 10 دقايق، وبعد كده بتصعدي إلى الغرفة. في الغرفة بيتم المرور عليكي من قبل 3 أشخاص. أول واحد هو المنسقة الطبية، والمنسقة الطبية بتدي لحضرتك الورقة اللي موجودة قدامنا ديت اللي فيها تعليمات ما بعد إرجاع الأجنة. حضرتك اللي بتقري الورقة ديت أو حد من المرافقين بيقرأ لحضرتك الورقة، لو في أي تعليمات مش مفهومة حضرتك بيتم مناقشتها مع الطبيب اللي هيمر عليكي بقى، اللي بيقول لك على التعليمات وبيراجع معاكي على التعليمات اللي هي ما بعد إرجاع الأجنة، وبيقول لك على ميعاد عمل تحليل الحمل اللي هو غالبا 14 يوم من بعد إرجاع الأجنة. في نفس اليوم برضو بيتم المرور عليكي من قبل العلاقات العامة، ومعاهم استبيان للرأي حضرتك في الإجراءات اللي تمت داخل مستشفى بداية. ولو عند حضرتك أي تعليقات سواء سلبية أو إيجابية حضرتك بتقوليها لهم. ولو حضرتك بطريق إنك أنت تشوفي الاستشاري فما فيش مشكلة، ممكن حضرتك تطريه برضه في نفس اليوم أو بيحددوا لك ميعاد بعد كده لرؤيته. 14 يوم من إرجاع الأجنة بيتم عمل تحليل الحمل بالدم، ودايما بنطلب انه يكون تحليل رقمي. وحضرتك بتبلغينا بالتحليل الحمل. نتمنى لكم دايما التوفيق مع مستشفى بداية.